الآن في هذه الساعات يكون الحرم القديم مفتوحا. وهذا باب السلام، هذا باب السلام أيها الأحباب، هذا باب السلام بكل جماله وروعته. هذا باب السلام. انظروا إلى مصراع الباب، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هذه أسماء النبي صلى الله عليه وسلم: أحمد، محمد، حامد، محمود. الله أكبر، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. طه، طاهر، ياسين، صلى الله عليه وسلم. سيد، مطهر، نبي الرحمة، اللهم صل وسلم. مقتف، قيم، جامع، مقفا، رسول الملاحم، صلى الله عليه وسلم. كامل، إكليل، الله أكبر، اللهم صل وسلم على رسول الله. حبيب الله، عبد الله، صفي الله، نجي الله، كليم الله، خاتم الأنبياء، خاتم الرسل، صلى الله عليه وسلم. رسول الثقلين، صلى الله عليه وسلم. نبي الرحمة منصور، نبي التوبة، صلى الله عليه وسلم. حريص عليكم، معلوم، شهير، صلى الله عليه وسلم. شاهد، شهيد، صلى الله عليه وسلم. بشير، مبشر، مشهود، صلى الله عليه وسلم. نور، منذر، سراج، مصباح هدى، صلى الله عليه وسلم. مهدي، منير، داع، ابن عبد المطلب، صلى الله عليه وسلم. ولي حق، غفور، صلى الله عليه وسلم. مأمون، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ذو مكانة، صلى الله عليه وسلم. ذو فضل، صلى الله عليه وسلم. مطاع، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. بشرى ورحمة، صلى الله عليه وسلم للمؤمنين. نعمة الله، أمنة الله، هداية الله، عروة وثقى، صراط الله مستقيم، سيف الله، ذكر الله، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. ومن هنا أيها الأحباب يدخل للصلاة على الجنائز كما ترون أيها السادة الكرام. هذه هنا أمامنا الجموع إلى الروضة. أبو القاسم، أبو الطاهر، صلى الله عليه وسلم. أبو الطيب، أبو إبراهيم، صلى الله عليه وسلم. صالح، شفيع، مشفع، صلى الله عليه وسلم. مهيمن، مصلح، صلى الله عليه وسلم. صادق، مصدوق، سيد المرسلين، صلى الله عليه وسلم. إمام المتقين، صلى الله عليه وسلم. قائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وسلم. خليل الرحمن، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. ناصح، نصيح، صلى الله عليه وسلم. روح القسط، صلى الله عليه وسلم. مكتف، بالغ، مبلغ. هذا المحراب العثماني أيها الأحباب كما ترون أيها السادة الكرام. هنا المحراب العثماني. انظروا أيها الأحباب الكرام، ما شاء الله، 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 صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا رسول الله.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي رسول الله. مفتاح الرحمة صلى الله عليه وسلم، مفتاح الجنة صلى الله عليه وسلم، علم الإيمان صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صاحب الكوثر صلى الله عليه وسلم، صاحب المعجزات صلى الله عليه وسلم، صفوح عن الزلات صلى الله عليه وسلم، صاحب الشفاعة صلى الله عليه وسلم، صاحب المقام صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم صلى الله عليه وسلم، صاحب السيف صلى الله عليه وسلم. وهذا شباك آل العشرة، آل عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه. ونحن الآن هنا في المواجهة الكريمة العظيمة. أيها السادة الكرام، السلام عليك يا رسول الله، يا حبيب الله، يا ضياء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. هذا شباك العشرة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي رسول الله. صاحب التاج صلى الله عليه وسلم، صاحب المغفرة صلى الله عليه وسلم، صاحب المغفر، صاحب اللواء، صاحب المعراج، صاحب القضيب صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي رسول الله، يا حبيب الله، يا خير خلق الله، يا خاتم رسول الله. صاحب البيان، فصيح اللسان، طهر الجنان، رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم. هذه تشير إلى علامات الروضة. الله أكبر، لأننا الآن في موضع حجرة السيدة حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. انظروا يا الأحباب، عين النعيم صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. صاحب الخصائص صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. باب البقيع، وهذا باب المئذنة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.